السلام عليكم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اهلا وسهلا احبابي، كيف نتوما؟ مزيانين بخير؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا بخير. عواشركم مبروكه. امندره كاين شي تحضيرات رمضان، كاين شي شباكيه، شي صفوف، هادشي هذا ان شاء الله يا ربي يدخل علينا وعليكم على جميع المسلمين بالصحة والهنا وباش ما تمنيتوه ان شاء الله يا ربي. معليش احبابي تعطلت عليكم في الفيديو، شحال هادي ما حطيت لكمش فيديو حيت كنت مع صديقه ديالي مسكينه، الاب ديالها مات مسكين، الله يرحمه والله يغفر له. كنتمنى منكم، كنطلب منكم انكم تدعيو معاه بالرحمة وبالمغفره يا ربي في هذا الشهر المبارك، وتدعيو معها هي بالاخص هي والعائلة ديالها، ربي يصبرهم وربي يصبرها حتى هي. دعيو معاها بالصبر حيت مسكينه والله العظيم كتقطع القلب. هذه تقريبا 3 سنين ما شافتوش، 3 سنين ما نزلتش المغرب. تشوفوا النهار فاش كانت صافي ما بقى لا باقي لها اي اسبوع باش تنزل باش تشوفوا، حتى كان صافي مول الامانة دا امانته. كنتمنى منكم دعيو معاه بالرحمة والمغفرة، دعيو معاها بالصبر هي والعائلة ديالها يا ربي، حيت مسكينه الحالة ديالها والله العظيم كتقطع القلب قسما بالله. ربي يعطيها الصبر، ربي يصبرها ان شاء الله حتى تنزل وتشوفوا. المهم احبابي، هادشي هذا علاش تعطلت عليكم، هيدا ما حطيت لكمش هاد الفيديو، عملته اصلا كنت عامله ولكن ما عملتلوش المونتاج، مع كانت جات فجاة فمشيت عندها وخليت كلشي. قلت حتى نرجع وهذا ان شاء الله عاد نعمل لكم مونتاج الفيديو ونحطو لكم. بالاخص انا كما كتشوفوا هنايا كنت كنجهز هاد الطلبيه هذه ديال الازدالات اللي كنت حطيت، فهذه الطلبيه الثانية. الدفعة الاولى وصلت المغرب والناس خداو منها، خداو الازدالات. الناس اللي ما شافوش الفيديو ديال الازدالات تقدروا تمشيو تشوفوه ان شاء الله الا عجبتكم شي حاجة. المهم انا كنت صيفطت الدفعة الاولى والناس خداو منها، الحمد لله خداو منها. كاين بزاف ديال الناس اللي كانوا خداو من عندي العام اللي فات وعاودوا خداو من عندي حيت عجبهم الازدال، عجبهم الثوب ديالو، فعاودوا خداو من عندي. فشكرا ليهم بزاف على الثقة ديالهم، وشكرا بزاف على الكلام ديالهم اللي كيخليوه لي في الواتساب، شكرا لكم بزاف. فهذه الدفعة الثانية كما كتشوفوا كان كل حاجة كنحطها مع بعضياتها، كنكتب الاسم باش ان شاء الله فاش نصيفطها كل حاجة تكون معروفة زعما، باش ما يتخلطوش حتى حاجة ما تخلط، ويكون داكشي سهل والهلا يحشمنا يا ربي. فهنايا كما كتشوفوا الطلبيات ما كاين القليل فين كاين مثلا شي وحده كتدي وحده، كاين غير جوج الفوق، كاين 4، كاين 6، كل وحده وشحال كتاخذ من ازدال. فشكرا بزاف على الثقة ديالكم، على الكلام ديالكم اللي كتخليوه لي في الواتساب، فتشرفت بالمعرفة ديالكم. وكنتمنى الا عجبتكم شي حاجة اولا الناس اللي ما شافوش الفيديو ديال الازدالات رجعوا للفيديو اللي مور هذا الفيديو هذا باش تشوفوا الازدالات الا بغيتيهم ان شاء الله، باش ان شاء الله نصيفط الدفعة الثالثة المغرب. بزاف ديال الناس سولوني على العبايات الكحل، ان شاء الله يا ربي انا غير نشوف حيت ما مسالياش والله العظيم، كما قلت لكم كنت هنا مرة هنا مرة هنا ما كنساليش، فان شاء الله غير نساليو هذا. نشوف لكم عبايات حيت طلبوهم مني بزاف ديال الناس. وصافي هادشي اللي كاين هنايا. كما كتشوفوا دخلت الكوزينة اليوم تشهيت اللوبيه. اللوبيه شحال هادي ما عملتهاش، ديما كنقول نعمله، فهاد النهار هذا قلت والو نشارك معكم هاد الغديوه ديالي اللي غادي نعدل هاد النهار هذا. وصافي كنعدل هنايا الخبز كما شفتوا معايا. الخبز عملت الطحين بيض عادي، عملت النخاله. انا كيعجبني الخبز يكون هيدا ما يكونش بالدقيق بيض، يكون مخلط معاه النخاله كيجي مزيون. هانتوما كما شفتوا الطريقة اللي كنعدل انا ديال الخبز، يعني كما شفتوا حطيت الطحين، النخاله حتى هي عاوتاني كتعجبني من النخاله كما قلت لكم باش كيجي خبز كامل. وصافي حطيت شوية الزيت، شوية السكر، الملح خليتها حتى الاخير، الخميره مذوبه وهذاك الشيء. صافي جمعتهم الخبز باش تجيكم مزيونه، خصها تكون خفيفة، ما خصهاش تجي هيدا العجينة ثقيلة، تكون خفيفة باش تجي مزيونه. وصافي خليتها تخمر. هنايا كنعدل اللوبيه ان شاء الله يا ربي، شحال هادي ما كليتهاش توحشتها بزاف بالاخص في البرد وهذا كتجي مزيونه هاد القطاني هادو. فصافي كما شفتوا اللوبيه من بعد خليتها ليلة كاملة يعني في الماء باش تخمر شوية هيدا وما تبقاش قاصحة كما العادة. وحكيت معاهم بصل ومطيشه في هذيك الحكاكه الرقيقة، شوية ديال الربيع هيدا، وغادي نحطوهم وغادي نحط له التوابل ديالو وصافي ونخليهم يطيبوا ان شاء الله. كما كتشوفوا ما نساوش الزيت حتى هي، الا بغيتو تحطوا زيت زيتون حتى هي شوية هيدا وشوية هيدا. وصافي هنايا كنحط التوابل كما شفتوا، سكينجبير، خرقوم، فلفله حمراء، يبزار، صافي. شوية د الملاحة على حسب عاوتاني الذوق وهادشي هذا. وصافي خليتهم هيدا يتشحروا مزيان. هاد الطريقة هذه والله العظيم كتجي لذيذة ومزيونه، كتجي غزاله. صافي خليت هذيك اللوبيا تشحر، باقي ما حطيت لا شي الماء. وصافي هنايا جيت نشوف الخبز من بعد ما خليتها تخمر، هنايا خمرات. وصافي غادي نحطها باش غادي نقطعها الطريفات على حسب الحجم اللي نتوما كتبغيوه. بغيتو الخبز كبير، بغيتوهم داك صغيورين وهذا على حسب نتوما شنو كتبغيو. صافي انا كنقطعها هيدا على 4 باش كنعمل 4 ديال الخبيزات هيدا، ما كبارين ما صغارين، معوطين متوسطين زعما. وصافي كنقطعهم بهذا الشكل هذا وكنجمعهم. صراحة كيجيو مزيونين، بالاخص الا خليتو الخبز يخمر مزيان ويكون الخبز خفيف، يعني ما يجيش داك الخبز ثقيل، يعني زيدوا له الماء شوية باش يجي خفيف. كل ما كيكون خفيف كيجي مزيون، فاش كيطيبوا هذا كيجي رطاب وكيجي مزيون. وصافي كما كتشوفوا حتى الخميره، نوصيكم على الخميره، تكون الخميره هذيك الخميره معجونه، يعني الخميره هذيك الاخرى ديالنا اللي كنعملوها البلدية، يعني خميره بلديه، ما تكونش داك حبيبات، حيت هذيك ديما كنت كنعدلها سبحان الله الخبز ما كتبغيش يتخمر لي، ما كتبغيش يطلع، حتى بدلتها وبقيت كنجيب هاد الخميره هذه البلدية كطلع الخبز غزال، كيجي والله العظيم كيجي فن غزال. صافي هنايا انا كما شفتوا مشيت حطيت الماء اللوبيا، حطيت لها الماء سخون وهذا، وصافي نقصت عليها وخليتها طيب على الخطر ديالها. المهم احبابي كما كتشوفوا انا طلعت من السطح دابا. المهم شحال هذه بصراحة ما طلعت هنايا، شحال هذه ما جلسناش هنايا. فالمهم خليت الغدا ديالي كيطيب، خليت حتى الخبز تخمر، وانا طلعت من هنا قلت نستغل هذا النهار هذا حيت الجو مزيون، الشميسه حتى هي مزيونه وهذا كما كتشوفوا هي واصله حتى من هنا. ففي الشتا كتجي الشمس كتدخل هنايا كاملة، فاليوم الجو مزيون ومشمس وهذا، فقلت ان شاء الله نطلعوا نتغداو هنايا حيت ديما لتحت وهذا اصلا الدار لتحت باردة، ولكن هنايا الجو مزيون، الجو سخون. ان شاء الله نطلعوا نتغداو هنايا هذا النهار هذا، ولكن من بعد ما ننظف ونقي هذا السطح هذا، حيت شحال هذه بصراحة ما طلعناش نجلسوا هنايا، فالسطح موسخ خصو يتنقى خصو يتشطب. وكما كتشوفوا حتى هادو مساكن المحبقات حماتي هي اللي كتسقيهم، انا ما كنطلعش نسقيهم حيت اصلا مهتمة بالسطح وهادشي هذا. انتم عارفين اصلا البرد الواحد ما كيقدرش يطلع هنايا، كنطلعوا غير في الصيف. ان شاء الله حتى يبدا يسخن الجو شوية وغادي نعوضوا السطح، نعاودوا نصبغوه. الصباغه كما كتشوفوا بياضات ما بقاتش زرقاء بحال شفشاون، السطح شفشاوني ديالي، ومحبقات حتى هما مساكن دبالو وماتوا صفارو. صافي وسقفناه من هنا، سقفنا السطح من هاد الجهة ومن هاد الجهة هادي. ان شاء الله حتى كما قلت لكم حتى يبدا يسخن الجو هذا ونعوضوا هنايا جليسه ان شاء الله غادي تكون مزيونه. في الصيف فاش كنمشيو للمغرب وكنرجعوا، فاش كنرجعوا صافي كتكون الصيفية بدات كتسالي، فما كنطلعوش هنايا. ديما كنقول باش نعوضوا، باش نصبغوه، باش نعمل تفريشه هنايا مزيونه، باش نبقاو هيدا في الصيف نديسو، حيت الصيف نتوما عارفين الدار كتكون من التحت كتكون سخونة، ولكن السطح كيكون بارد، فعلى داكشي كنطلعوا نجلسوا هنايا. في البرد لا ما كنجلسوش هنايا بزاف، مرة هيدا اللي كانت بحال هيدا الشميسه خرجات وهادشي هذا. صافي غنوريكم التسقيفه من هنا، خليكم معايا باش نقي هاد السطح وننظفوا شوية، فاش نساليه ان شاء الله نطلعوا نتغداو هنايا. وهنايا احبابي كما كتشوفوا السطح مبهدل تبهديله والله الا كيفاش رجع مسكين. مع ما بقيناش كنطلعوا له كما قلت لكم. كما كتشوفوا المحبقات، هاد المحابق هادو عندي الياسمين، عندي الفول، عندي هاد المحبقات هادو اللي بقاو لي، كاينين اللي ماتوا صافي رميناهم، وهادو اللي باقين تبارك الله يعني دوزو معانا شحال هادي، اكثر من عامين هما عندنا هنايا. كما كتشوفوا موسخين، الوريقات موسخين مغبرين، فان شاء الله غادي نغسلوهم وغادي ننقي شوية السطح. كما كتشوفوا سقفناه من فوق بهاد العواد هادو، اولا ما عرفت شنو كيقولوا لهم، هادو ديال الشجرة ديال الحنة، كيقولوا له تمر حنة هنايا في مصر. هاد العواد هادو ديال هاد الشجرة ديال الحنة كيستحملوا الحرارة، الدرجة ديال الحرارة عالية، كيستحملوا الحرارة زعما ما كيوقع لهم والو في درجه الحرارة العالية، وحتى في الماء كي مثلا الا جا عليهم الماء ولا هذا ما كيوقع لهم حتى شي حاجة. على داكشي محمود عمل هذا، ما بغاش يعمل داك شنو كيقولوا له بحال القصدير، بحال ما عرف شنو كيجي من الفوق هيدا، حيت هذاك في الصيف الحرارة كتكون بزاف فغادي يزيد يسخن البلاصة. هذا لا، هذا مزيون كي بصراحة كيبرد. حنا لاحظنا الفرق فاش حطيناه هذا، فاش كنجلسوا هنايا كتكون هيدا في الجو في الصيف كيكون مبرد. وصافي هنايا بديت كما كتشوفوا لبست هذا لبست الشاشيه، المندل والشاشيه يا لاله، جبلية، انا جبلية شمالية وطنجاويه، با طنجاوي وماما من الجهة ديال الشاون. يعني انا جبلية وافتخر، افتخر بها، افتخر الحمد لله انني جبليه. وكل واحد كيفتخر بالمنطقة ديالو او لا بالاصل ديالو او لا بالمدينة ديالو، فهمتوني كيفاش؟ قولوا لي كيفاش جاني المندل والشاشيه. المهم المندل والشاشيه سطح شفشاوني في مصر، يلا فهموها كما بغيتو نتوما. المهم انا اصلا المهم عندي انني فرحانة فاش كنطلع هنايا السطح ديالي، كنحس بواحد الفرحة، كنحس انني في بلادي، كنحس انني في الشمال، في شفشاون، في هادشي هذا، فهمتوني؟ المهم انا بديت كنشطب هيدا شوية هاد الحيط مغبر، وحتى هذيك الصباغه كما كتشوفوا كطير، غير عملت هيدا صافي حيت بياضت، ما كانتش هيدا، كانت زرقاء، كان اللون مزيون. فان شاء الله حتى الصيف تيبدا يدخل الصيف شوية، وداك الساعة نصبغوها ونعوضوا هادشي كامل. انا من واحد جلسه هنايا غزاله كتحمق ونجلسوا هنايا. هنا في مصر ما كاينش الناس كيطلعوا السطح، السطح كيعملوه مثلا كيجيبوا اي حاجة عندهم هيدا داكشي اللي ماشي كيستعملوه شي وهذا كيرميوه في السطح، ما كيطلعوش السطح، يعني اصلا ما كينشروش في السطح. هما كينشروا هنايا كلشي كينشر في البلكونه، عندهم بلكونات كيعاملين فيهم السلوكه وداكشي كينشروا فيهم. يعني انا بوحديتي في هاد مصر اولا في هاد الحومه ديالنا، انا بوحديتي اللي عندي السطح بحال هيدا كنطلع نجلس فيه. نتوما عارفين انا فاش كنطلع هنايا، المهم الواحد كيبدل النفسية كما قلت لكم. مثلا كنطلع هنا كنطيب شي حاجة، الا كانت شي حاجة شي طاجين ولا شي حاجة كنطلع نطيبو هنايا. وفاش مثلا كنحس بالقانط كنطلع مثلا الفطور ديالي ولا شي حاجة كنطلع نفطر هنايا، نجلس نسمع العصافير. كاين العصافير، كاين واحد الجرده مورانا، مور الدار ديالنا هذه كاين واحد الجرده كبيرة تما مورانا، فكاين بزاف ديال الطيور تما، فكيعملوا الصوت مزيون، كيعجبني نطلع نجلس هنايا مثلا نشرب قهوة ولا شي حاجة نسكافيه نعملها نطلع نجلس هنايا. اولا مثلا نعمل فيديوهاتي، بعض المرات كنقنط لتحت، مثلا كنقنط من الكوزينة، كنقنط من شي حاجة كنطلع هنا، اولا كنطلعوا نجلسوا هنايا. صافي هنايا كما كتشوفوا نقيت السطح. وبهذه المناسبة تفكرت داك الناس اللي كيعايروني، المهم جبروني درويشه وكي كيعايروا فيا وكيقولوا مزوجه مصري وعايشة فوق السطوح. علاش؟ حيت انا مثلا كنعمل فيديوهاتي في السطح، عملت السطح، ما فخبرومش ان هذا السطح هذا راه كتبوا عليه في اكبر جريدة في المغرب، جريدة الصباح. انا نخلي لكم screen ديال الجريدة اللي كتبوا على هذا السطح هذا. فهاد السطح هذا يعني قبل ما يهضروا عليه ولا قبل ما يعايروا به يجي يقولوا لي مزوجه مصري وعايشة فوق السطوح وما نعرف شنو هادشي هذا. المهم انا ما كنديش على الكلام ديال الجهال، الجاهل ما خصكش تدي عليه، فهمتوني؟ فقبل ما تقولوا هادشي هذا امشيو شوفوا الكلام اللي مكتوب على هاد السطاح هذا. اول مغربية تعمل سطاح فحال هيدا في الدار ديالها في مصر، فهذه شي حاجة صعيبة عليكم، اما الهضرة ساهل باش تهضروا. فالحمد لله يا ربي، انا حمد الله على اي حاجة عطاها لي ربي. فاش كتحمد الله مثلا ربي عطاك شي حاجة، اي حاجة عطاها لك وحمدتي عليها الله، ربي كيزيدك، كيزيد يعطيك. اما الواحد مثلا ربي عطاه شي حاجة وهو ما حامدش الله، ما عجبوش الحال، لا انا خصني كثر، لا انا بغيت فلوس، لا انا بغيت دار كبيرة، بغيت فيلا، بغيت ما عرف شنو. فكل ما نتوما رضيتوا بداكشي اللي عطاكم الله وداكشي اللي قسم عليكم الله، ربي غادي يزيدكم. اما الواحد يبقى يحسد الواحد ويشوف مثلا اللي اكثر منه، انا الحمد لله ديما ما كنشوفش الناس اللي اكثر مني، كنشوف الناس اللي قل مني. كنشوف مثلا شي واحد اقل مني كنقول الحمد لله اللي انا ربي عاطيني هيدا، عاطيني هادي، عاطيني هادي. فعلى داكشي الحمد لله يا ربي، الواحد كيعطيه على قد النية ديالو. وكل ما كان عندك الصبر وكل ما كنتي قنوعه، عندك قناعة وقنعه بداكشي اللي عطاك الله، ربي غادي يزيدك. فهمتوني شنو بغيت نوصل لكم؟ المهم انا بقيت كنهضر بقيت كنهضر ونسيت ما قلت لكمش داكشي اللي كنت كنوجد. المهم نتوما شفتوا معايا الفيديو، كان عندي تما السردين عملته، والخبيز ها هو كما كتشوفوا من بعد ما خمر ها هو طاب، كيجي غزال، الريحة ديالو ما نقول لكمش كيفاش عامله في الدار، ورطب خفيف مزيون. صافي عملت الغدا ديالي، عملت شلاضه، عملت داكشي هذاك اللي غادي نتغداو به اليوم وهذا، وصافي ونطلعوا ان شاء الله نسطح. هنايا كما كتشوفوا وريتكم كان فيا الجوع وعملت المحمد حمقات، وكتعجبوا الخبز هيدا سخونة، ونعملوا فيه هاد الزبدة بلديه، هذه زبدة بلديه ديال البقر. فعملتها هنايا، عرفتوا كتجي غزاله. شكون اللي باقي كيفكر، شكون اللي باقي عاقل على فاش كنا زعما هيدا صغارين وهذا، فاش ماما كطيب الخبز وهذا كنقول لها اري شوية ونمشيو نعملوا فيها الزبدة وناكلوها. وصافي هنايا كما كتشوفوا كان الغدا وجاد، عملت هاد السردين هذا اللي لاصقين، هادو بالشرموله، شوية ديال الگامبا، الفول هذاك عاوتاني عملت شوية ديال الفول هيدا مشرمل. وهذه هي اللوبيه، شحال كنت متشهياها والله العظيم تشهيتها بزاف، شحال وانا كنقول خصني نعدلها، ها هي عدلتها، كتجي لذيذة ومزيونه بهاد الطريقة اللي وريت لكم في الفيديو. جربوها بهاد الطريقة هذه تجيكم مزيونه ولذيذه. وصافي عملت شوية ديال الفريت المحمد وشلاضه، وصافي هذا هو الغدا ديالنا اليوم في السطح. صراحة داز الجو مزيون، يعني داز الغدا قسما بالله فاش كنطلع مثلا هنا نفطر اولا شي حاجة كتبقى تاكل، الشهية كتفتح وكتبقى اي تاكل تاكل تاكل. اما لتحت كتكون بحال قنطه في شي شكل. المهم الناس اللي مجربين مثلا عندهم جرده ولا شي حاجة غادي يفهموني. وصافي كما كتشوفوا الحمد لله تغدينا. عرضت على حماتي، واخا هي ما كتاكلش الحوت، اي حاجة الريحة ديال الحوت ما كتحملاش، كلات معنا شوية ديال اللوبيه وهيدا وصافي. وعملت بريرات ديال اتاي وجلسنا هنايا في السطح، جلسنا شوية زعما كانت العشية، كانت قربت تاذن المغرب وهذا، وصافي جلسنا بقينا كنهضروا بقينا كنجمعوا هادشي هذا كامل، وارتحت شوية من هاد السطح هذا اللي عملته ونظفته هادشي كامل. وكنتمنى يعجبكم فيديو، ما تنسونيش ب like واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم اي حاجه حطيتها وهذا توصلكم، حيت بزاف ديال الناس ما بقاش كيوصلهم الاشعارات، حيت ما كنحطش فيديوهات ديما ديما ديما، فالاشعارات الناس اللي مشتركين معايا ما بقاش كيوصل لهم مثلا اشعار انني حطيت فيديو. فاي واحد ما بقاش يوصلو اشعار يلغي اشتراك ويعاود اشتراك ويفعل زر الجرس ويعمل الكلمة ديال الكل باش يوصلوه. شنو هذه يا محمد؟ ديال من؟ انا. المهم هنايا عندنا هذه الحصاله او البراده ديال محمد، كما كتشوفوا من الخشب، كاملة من الخشب، قلنا نعملوها في الخشب باش الفلوس ما يغمالوش. ياك محمد؟ عرفتوا هذه يومين هو جالس كيقول لي خصني نفتحها، ياك محمد نفتحوها؟ صافي عمرت تبارك الله ما شاء الله، ها عمره ياك. المهم محمد هو اللي عمر هذه، حطينا له فيها الفلوس ديال عيد ميلاد ديالو، وفلوس اللي كيكونوا عنده هذا ما كيشريش بيهم شي حاجة، لا كيعملوهم هنايا. شنو كنحطو هنايا محمد؟ شنو كنحطو هنا؟ فلوس. فلوس. وفاش نفتحوها لما تعطي الفلوس هتدي تعطيهم تيتا. قال لك كنفتح الحصاله، قلت له لما تعطي الفلوس، قال لي نعطي لتيتا. شفتوا؟ تبغي تيتا هيك؟ تحبها؟ ها؟ انا عايز الابيض. تحب تيتا؟ اه. تحبها كثير؟ ها؟ يلا اليوم ان شاء الله نفتحوا معكم هاد الحصاله. قال لك لا والو خصنا نفتحوها، حيت من شحال هادي وهو كيجمع فيها، كل مرة يكون عنده هيدا الصارف ولا شي حاجة كيجي كيحطهم هنايا، فصافي بقى يقول لي نفتحوها نفتحوها صافي. واليوم ان شاء الله قلت نفتحها له باش نشوفوا شحال فيها، نجمعوا داكشي اللي فيها. شنو نعملوا بيهم؟ نشريو بيهم عصير. عصير؟ قال لكم نشريو بها عصير ياك. المهم ان شاء الله نفتحوها ونشوفوا شحال فيها، حيت هادو فلوس كاملين ديال محمد، باش نخليهم نحطوهم له نخبعوهم له، الا هو بغى شي حاجة نشريوها له ياك. يلا نفتحوها دابا. دابا هادي فيها مسامر خصنا نفتحوها. محمد فرحان خصو يفتحها، شوفوا شوفوا. المهم حنا زولنا حيت استنى محمد المسمار هنايا، شوف عندك كانت فيها مسامر فزولناها. محمود فتحها هو يوريكم، ها خصو يفتحها معاكم محمد. يلا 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 اوبا الله، ها شوف خصو يحسب، شفتوا؟ ها هو كيحسب راسو. دابا غادي نحسبوهم، غنعملو مثلا هذا الصرف بوحديتو، الجنيه واحد نعملو 10 بوحده، 5 بوحده، وكل واحد كل حاجة مع بعضياتها. نبداو بهادو. شوف يا محمد شحال عندك من هادو؟ تبارك الله. هادو ديال بلاستيك. يلا نتينا تحسب هادوك. عمل محمد عمل 10 10 صافي، كل 10 بوحديتهم. تبارك الله. شوفوا شحال كثير، شوفوا شحال كثير. شوف يا محمد تبارك الله. شوفوا هادشي كله محمد هو اللي جمعو. كما محمود يعطيه الصرف او لا يكون الصرف ولا مثلا عمو ولا شي واحد يعطيه فلوس كيجي كيحطهم هنايا بيدو، فهو محمد هو اللي جمع تبارك الله هادشي هذا. المهم محمد نعملو 10، هذا واحد، واحد. ادي دول دي. حسبوهم كاملين ياك؟ ماشي. تعطي لتيتا. اه. شفتوا كيفكر في تيتا. محمد كيبغي تيتا بزاف ياك؟ تحبها؟ اوريها تيتا. توريهم تيتا. اه، عشان انا فتحتهم. قال لك يوريهم لتيتا. دابا غادي نجمع كل حاجة مع بعضياتها ومن بعد نحسبوهم ونشوفوا شحال محمد شحال جمع هنايا، ياك محمد؟ شنو نشريو بيهم؟ ان شاء الله نخبعوهم له، نخبعوهم له ونبقى نجمعوهم له كل مرة نجمع له هادشي هذا اللي هو كيجمعوهم في البراده، نخبعوهم ونجمعوهم، ياك محمد؟ حتى تكبر ياك؟ فاش تكبر نعطيهم لك. يلا يا محمد باش نحسبوهم دابا. نحسب، شوف حنا حسبناهم، جمعنا هادشي هذا مع بعضياتو، ولكن باقي ما حسبناهمش. حسبنا غير هادو كما كتشوفوا. هنا عملنا شنو؟ هنايا عملنا 20، هادو ديال جنيه واحد عملنا 20. خليهم حدايا محمد باش نحسبوهم صافي. كل حاجة عملتها عباطياتها باش نحسبوهم يجينا الحساب ساهل. هنايا شحال عندك هادو ديال عيد الميلاد؟ 10 8. عنده هنايا 600. يلا باش نحسبوهم محمد، يلا شوف حطهم هيدا، شوف حطهم هيدا باش نحسبوهم. قول لي شحال، يلا قول لي شحال. 10. 600، 600 جنيه زائد، شوفوا هنايا شحال، 100، 250، هاك 250 زائد عندك 21. 10 زائد زائد، شوفوا هنايا شحال، 10، 20، 30، 40، 50، 60، 70، 80، 90، 100. وهنايا 5 جنيه عندك 100 يا محمد، زائد 100 زائد 10. هادو 10 10. يلا حسبوا نتوما، عاودوا نتوما. 10. هادو اللي كتشوفوهم 10. ماشي، هادو اللي كتشوفوهم هادو الجنيه واحد. يلا خذها وحط فيها هادو، هاك دخل هادو هنايا. المهم هنايا عندي هادي الجنيهات غادي نحسبوهم شحال عنده هنايا، 3 4 5 6 7 8 9 38 39 40، 40 جنيه زائد دابا هادو 10. شوفوا 10 شحال عنده، ها 20 30 40 50 60 70 80 90 100، 110. ها 110 زائد 110، 20. عندك هنايا 100 وهادي 200 وهادو 300، 300 ديال الصرف زائد. اجي يا محمد. لا. واو شحال عرفتوا شحال جمع؟ واجي تشوف باش تشوف شحال جمعتي. واو 1400. واو محمد جمع 1400 جنيه و20، ياك؟ 1420 جنيه. فان شاء الله دابا هادو محمود غادي يمشي يجمعهم، هيدا يجمعهم كاملين هاد الصرف هذا باش ان شاء الله نخبعهم. غادي نخبعهم لمحمد باش نشوفوا، يا اما نخبعهم ولا نخليهم يعني كل مرة نجمع له. 20. 20. يا اما كل مرة نجمع له عليها هيدا، ويا اما الا بغى شي حاجة مثلا نجيبوا له شي حاجة، بغى هذيك داك البسكليطه هذيك الصغيرة ان شاء الله فاش يزيد يكبر واحد شوية الا بغاها هيدا نشريوها له، ياك محمد؟ ولا شوفوا الا بغى شي حاجة، ياك؟ شنو كنتي بغيتي؟ هذيك الزحليقه ياك اللي كتعمل هيدا، هذيك ان شاء الله نشوف واش نشريوها له. قولوا لمحمد بالصحة هادشي اللي جمعتي. ودابا ان شاء الله صافي غادي نعملوا له عاوتاني، نجيبوا له حصاله اخرى اولا البراده اخرى. هاد المرة غادي نجيب له هذا الصرف هذا بوحديته، وهادو ديال الوراق غادي نعملوهم في حصاله اخرى بوحديتها باش عندك يغمال ولا شي حاجة. المهم هادو ماشي ما دازش عليهم بزاف ديال الوقت، فصافي كما كتشوفوا هادشي اللي جمع محمد. يلا صافي محمد، صافي حسبنا وسالينا. دابا خصني نغسل يدي موسخين حيت فلوس موسخين بزاف. دابا يخبيهم. يلا قولهم سلام، قولهم سلام، قولهم خذوا، ها يلا ديهم، عطيهم 10 جنيه. لا عطيهم. لا قالكم لا. يلا بسلامه، قولهم سلامه، يلا وقول بسلامه، يلا بسلامه.